وصفتنا اليوم خطيرة، سان سيباستيان كيك. شوفوا شكلها وشوفوا قوامها، وزاكية زاكية عن جد زاكية، ومقاديرها كتير سهلة، وبحطهم كلهم فوق بعض، ال cream cheese والقشطة والسكر والنشا والطحين والبيض والفانيلا. بس رح أعطيكم مقادير بالجرامات يا حلوين، لأنه لازم بالجرامات. هلأ بخلطهم في مضرب الكيك، بعدين لاحظوا كيف بغير لمضرب الشبك، واخلطي اخلطي يلي بتخلط. شوفوا كيف بطنتي القالب بشكل مجعلك ورق الزبدة، واخلطي اخلط ربع ساعة لغاية ما القوام يصير معاي بهذا الشكل. بصبه بالقالب وبدخله الفرن على 180 لمدة 50 دقيقة. الفرن شغال من تحت ومن فوق، بس تطلع من الفرن بتكون تدبك، بترقص من النص زي ما انتم شايفينها. بعدين بدخلها الفريزر بعد ما تبرد، وبعدين بطلعها من الفريزر وبحط عليها نوتيلا وبقدمها مع حبتين فراولة، وخطيرة.